دي حيلك يا كابتن، الماتش الجاي مهم قوي، العين كلها عليه، ربنا معاك. دعواتك. مين حضرتك؟ انت ما تعرفنيش بس انا اعرفك كويس، ونعرف كمان صوتك كويس، خصوصا وانت بتتفق على الماتشات. ياض كروان باشا انا مش فاهم سيادتك بتتكلم عن ايه. انت مش عارف انا بتكلم عن ايه؟ لا مش عارف. يا واد ده احنا معانا تسجيلات ليك بصوتك. طب ايه قولك بقى، انا اعرف انت بتتكلم مع مين وبتتفق مع مين. طب تحب اقولك انت هتاخد كام على كل جول هتجيبه الماتش اللي جاي؟ 5000 جنيه صح؟ حتى بالاماره كمان في واد اسمه شرقاوي هو اللي متفق معاك. برافو عليا مش كده؟ باشا هو في ايه؟ أنا ممكن ارجع فلوس عادي. وانا ممكن ابطلك كوره وابوظ مستقبلك واحبسك وش عادي، بس انا مش هعمل كده. عارف ليه؟ عشان انا عارف كويس يا ميكا اللي انت بتعمله دوت بتعمله وانت مضطر، عشان كده صعبان عليا.